نروحو نرياليزيو هاد le plat تاعنا اليوم. باش نبداو ب le blanc de poulet. نحكمو كيما راكم تشوفوا هكا le blanc de poulet، اليوم يعني الضيف ديالي راح تكون الضيفة أكيد راح تكون ليلى توشي، في الانتظار يعني نستناو فيها تجي. الخير، مرحبا بك. واش الله يسلمك، ميرسي، الله يعيشك. لاباس؟ مليحة الحمد لله. صحة لاباس؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. Alors مرحبا بك في الكوزينة ديالي. يعيشك. Alors كيما راكي تشوفي راني بديت ندير un cordon bleu، واش رايك فيه؟ تحبيه؟ C'est très bon cordon bleu. كيما كنت سبقت للضيف ديالي اللي فات قلت لكم بلي راكم في la bonne destination. Voilà donc فاش نقدر نعاونك؟ Bon كيما راكي تشوفي، تشوفك ولا تعرفي شوية زعما كلشي واجد زعما. واش راكي تشوفي انت؟ واش يتبان لك لهنايا؟ قولي لي. Alors déjà لازم les épices pour commencer. Oui ça va, c'est la bonne direction. En plus قالوا لنا بلي انت شاطرة في الكوزينة. شوية قدامك ما نقدرش نقول بلي انا شاطرة. لا devant un chef non, c'est pas possible. Si si ديري الكاطو بزاف. Oui تما مانيش غلطه. Donc نبداو نتبلو le blanc de poulet ديالنا، نتبلوه bien باش نديرو له الداخل، يعني نحشوه la farce تاعو، نديرو له كيما راكي تشوفي هاد الشرائح تاع rôti poulet، ونزيدو له ثاني هاد ال fromage gruyère، يعني على حسب كل واحد الرغبة تاعو. كاين اللي يدير gruyère، كاين fromage rouge، كل واحد واش يحب يدير. C'est très bon en tout cas. يعني انت وشنو هما الاطباق اللي ديريهم وتستعملي وتحبيهم بزاف خاصة en tout cas في الصيف؟ Non, في الصيف c'est léger، ناكلو beaucoup de légumes sautés ولا تكتوكه ولا المقلي. زيدي زيدي زيدي. Des pâtes, j'adore les pâtes. Sinon نحب كلش، كاع الحاجة اللي شاطرة الله يبارك. شاطرة. قولي لي برك ماش تعاونيني؟ Bien sûr. ماش تبريباري لي هاد l'avocat؟ D'accord. Bon انا كيما كي شتي لهنا درت فلفل كحل ودوك راني ندير في الملح. Voilà دوك في التقطاع تبعني، دوك نشوفو. حبيتي تحصليني زعما. انت ياك من ولاية تيبازا مانيش غالطه؟ Exactement. Voilà قولينا فرتاكه. علاه ديروا لنا في المشاكل؟ علاه علاش هما يقولوا لك بيعوا لي كلش؟ راهم يبيعوا لك. Exactement, c'est pour ça بنتي بزاف في المسلسل تاع طيموشه. Oui. Alors هايا دوك لازم تقدمي طبق بالفرتاكيه. Vous êtes sérieux? واش راكي تحوسي؟ قولي لي. خلاص راني صبت دبرت راسي. شتي. Alors قدمي لنا طبق بالفرتاكيه. Vous êtes sérieux? طبق بالفرتاكيه. احنا الطبق اللي عندنا تيبازا تيكربابين، حنا نسميوهم تيكربابين يعني شغل اكسي اركثي اركثي ايغيزو. Voilà donc je sais pas الا تحبوه. En plus انا في الصيف في الشتاء ان شاء الله نجي طيبة. شوفي هذا الطبق يعني اللي عنده انايا ناكل، يعني شغل ما عنديش مشكل. تيكربابين ياك هذوك تاع هذاك تاع القبايل اللي يجيب Oui يجيب الدقيق كامل. Oui oui c'est ça. انا شغل ما عنديش مشكل معاه، تما ناكلو في اي وقت. ماشي كي تكون 42 degrés. Exactement رانا تحت 42 si ce n'est pas plus. Voilà alors كيفاش حبيتيها؟ نحيها لك ولا نقشرها ولا؟ شوفي حبك بلي هذا ماما واش دير بيهم؟ ماما تغرسهم. إذا نخبيها نغرسوها. بلي نشحوا لها الشجور تاعهم عندنا في الدار مغروسين هذوما والله. قولي لي كيفاش حبيتي نقشرها لك ولا نحيوها على cuillère؟ شوفي كيما تحبي. شوفي وحده نحيها complète وحده قطعيها. شوفي خذي راحتك، راكي معايا في المطبخ عاونيني. انا راني حاصله، انا ما نعرفش. تعرفيش. OK on va voir cuillère. Voilà voilà كيما راكي تشوفي هكذا راني معاك. و même temps نروحو la partie تاع Foodpic. Voilà نروحو نشوفو. نشوفوا الصورة الاولى. شوفي هاد التورتة الشابة هذه تاع عيد الميلاد، واش تمثل لك؟ حكينا عليها شوية. Alors c'est même pas، parce que ما باليش منين جبتو تصاور. امين دزيري، امين دزيري. امين دزيري فهمت واش يدير. Bon, c'est pas un anniversaire, mais une amie à moi, une cousine, une amie que j'ai reçue chez moi avec ses enfants. Et درت لهم un gâteau, voilà, juste pour faire plaisir aux enfants parce que j'adore. C'était quoi المناسبه؟ C'est juste كان عندها بزاف ما جاتش عندي للدار. بعد شحال هكذاك؟ شوف هاد la période تاع كورونا. Pas les derniers mois, mais c'était avant. C'était avant, d'accord. Donc عندها مده هاد Oui. هاد الوصفة هذه، d'accord. ودوك يعني وليتوا اصدقاء يعني مقربين من؟ Non, من بكري كنا مقربين. Justement هاد la période بعدتنا شوية من بعد. ربي يجيب الخير وخلاص. ان شاء الله. ان شاء الله. Bon, هذه شوية ça quand même. نروحوا تاني نزيدو نشوفوا الصورة الثانيه. هاد ال gâteau c'est quoi هذا؟ انت ديري بزاف ال gâteau. J'adore, oui. Alors toujours في الدار، les anniversaires تاع الدار، donc ils représentent. Donc ما تشروش كامل نتوما من برا، اللي عندهم الشيف ديالهم؟ Franchement rarement, oui. Voilà, نديرو هكذا كيما راكي تشوفي. شوفي درت حبه بيض. D'accord. Et je le mets هكا dedans. زعما شنو هما يعني les plats اللي ديروهم نتوما في الدار، ولا les plats اللي ديرهم زعما ماماك ويعجبوك نتيا، ولا يعني les plats اللي ديروهم نتيا؟ Alors انا تعلمت d'ailleurs على ma mère. الام مدرسه كيما على بالنا. Voilà, les mamans algériennes كاع يعرفوا يطيبوا، كاع يحبوا يطيبوا، donc علمونا بزاف علينا. اكيد نتعلموا اكيد. Mais ce qui est bien, c'est que انا كنت نحب نتعلم، ما علمتنيش بالسيف عليا. Donc حبيتي، c'est une passion la cuisine pour toi؟ Oui, exactement. انا كنت ندخل معاها la cuisine وانا كنت نحب نتعلم، donc alors les plats traditionnels كاع درتهم معاها. D'accord. والحاجة اللي تحب اللي يحبوا يعني داركم ياكلوها من يدك؟ من يدي شخشوخه. شخشوخه ديريها مليحة؟ شخشوخه نديرها. تاع بسكره تاع من؟ Oui, تاع بسكره, oui. D'accord. Elle est très bonne. Bon, سمحوا لي ناس بسكره الا راني نهضر برك، بالك ما تكونش بنينه كيما تاعهم. لا لا. هذه هي كي يكون الانسان يعني مقسوم بين الاثنين، يعني بين الخدمة والدار ماشي سهلة. Donc انت راكي مقسومة بين المسرح وبين بديتي يعني في المسرح ودوكا كملتي في السينما ولا télé. Franchement عمرها ما خدمتي حبستني على la cuisine, parce que le peu de temps اللي عندي في الدار ندخلو la cuisine. C'est le meilleur endroit d'ailleurs pour moi. C'est la cuisine. C'est la cuisine. اه très. J'adore. ما تعرضينيش عندك؟ ارواحي مرحبا. صح انتي طيبين، انتي شيف. نعاونك كيما راكي تعاونيني. Non, نطيبو كيف كيف هكذا نتعلمو. Voilà, نتعلمو. Donc مرحبا بيا عندك، c'est ça. مرحبا. يسلمك. Voilà, bon, قطعت لك هكا، ما باليش كيفاش هاكي حابة ديري la déco. يعني وعندك ثاني à part هادوما عندك الاعمال التطوعية والاعمال الخيرية اللي تقومي بهم. Oui. عندك un groupe ثاني على بالي في فوكا. Oui, j'ai une coopérative culturelle اللي اسمها مسار. Donc mon groupe, il travaille la coopérative, on a un ciné-club. On fait beaucoup d'activités culturelles في la ville تاعنا. Ah, c'est bien. ما كنتش على بالي. Et le groupe de bénévoles aussi. مليح لو كان يعني تتعمم هذه الفكرة يعني في جميع يعني انحاء الوطن. ان شاء الله ان شاء الله. ان شاء الله. ماذا بينا. Voilà, ماذا بينا كيما. Il faut faire le premier pas en tout cas. Exactement. Voilà. نستناو يديروا لنا ولا يعاونونا ولا، il faut faire le premier pas، من بعد le reste يجي. النشاطات يعني اللي درتيهم يعني؟ La coopérative, c'est le ciné-club. Alors une salle de cinéma كانت مغلوقة pendant des années. عاودنا فتحنا فيها un ciné-club، نديرو des projections les samedis، يجيو ناس. خدمي شوية. Oui, c'est vrai. انا نهضر على السينما، لا لا. كي نهضر على السينما كلش ننساه. Même la cuisine اللي نحبها نشري فيها. هذه كامل parce que دنيت لك le don ديالك. شفتي؟ Ah oui. D'accord. Bon, théâtre, cinéma يسبقوا شوية la cuisine، باه نتفاهموا. La cuisine نحبها هكذا، une passion. تحبيها بيض. استني برك نكمل هذاك le truc. خلاص voilà الزيت normalement سخنت ولا احنا. يعني ما قلتيليش كلش، هاد سمعت باللي كاين جمعية جديدة يعني راكم ديروا فيها في دراريا. خير ان شاء الله. امين بالعقل علينا خويا، انا نطيبوا معني كون ما خفتش تجي مالح ولا محروق ولا شي حاجة هكا ما خفتش. Bon الجمعية هذه c'est وين نلقى جمعية وطنية لمساعده المرضى. صح لا c'est bien، هي الانسان يدير الخير ندعموه، حاجة مليحة. Exactement. Donc هو حب يحكي على الجمعية هذه، c'est on fait du bénévolat، نعاونوا الناس surtout في هذه المرحلة الصعبة. ربي يشافي كل المرضى، ويعني انا يعني نمروا بمرحلة جد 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 صعبة، يعني ماشي غير الجزائر، العالم باكمله. C'est vrai، c'est pour ça اللي لازم نتعاونوا. Voilà نتعاونوا، voilà حاجة مليحة يعني كي ديري فيها، ربي يوفقك ان شاء الله. ان شاء الله. Bon هنا انا ما خليتش الزيت يسخن، هي normalement الزيت يسخن باش ندير انا بان لي شغل سخن parce que ال courant d'air et tout ما بانليش، donc نخلوه هكذايا يطيب لمدة 10 دقائق، يعني ماشي 10 دقائق في le côté، شغل 5 minutes في un côté و 5 minutes في l'autre côté. Généralement le blanc de poulet يقعد 10 minutes في la cuisson maximum، باش يقعد لداخل. C'est ce que j'allais poser comme question justement. Le reste تاع ال poulet يطول شوية. Le reste surtout la cuisse. Surtout la cuisse. Mais le blanc de poulet ساهل الطياب، شغل يضربوا ال four برك يطيب. D'accord، donc نروحوا مشاهدينا الكرام فاصل ونعاودوا نولوا في مع la partie sucrée، معنا تكون ثاني اكيد ضيفتي الكريمة ليليا plutôt. نروحوا مباشرة للفاصل ونعاودوا نولوا.